اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض وما فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، لك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت المقدم والمؤخر، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا من لا تراك العيون ولا تخالطك الظنون ولا يصفك الواصفون ولا تغيرك الحوادث ولا تخشى الدوائر، يا من تعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد حبات الرمال وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، يا من لا تواري منك سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره، يا من ترى مكاننا وتسمع دعاءنا، يا من لا يخفى عليك شيء، يا من تعلم السر وأخفى، يا من تعلم السر وأخفى، يا من تعلم السر وأخفى. اللهم اغفر لنا ما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم والمؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم احفظ أعيننا من الحرام، احفظ أعين الشباب من الحرام، اللهم احفظ آذاننا من الحرام، اللهم احفظ ألسنتنا من كلام الحرام، اللهم احفظ بطوننا من أكل الحرام، واحفظ أقدامنا من السعي في الحرام، اللهم باعد بيننا وبين معاصيك كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.